نايضة حدايا دي جي. طلع طلع. ما عرفتش بالضبط فين كاين، ولكن غالبا داك المركز الثقافي. وكنت جالسة حتى كنسمع سميتو ديال الاصدقاء ديالنا، سمعتو قبيلة قال لك كان رحبوا بمهدي قامو المعلم. و في الاول كان حسابي واش كارفور، طليت لقيت ماشي كارفور. متعني بصراحة لأنه دياسك قدام وزوينين و old school old school، ولكن remixes. دابا ماريا ماريا. ما عرفتش اش كيقول. تيجي شي حاجة. وفضلتنا كاين Surf Expo النهار الاخراني، ولكن ما قديت نمشي لتا شي فين. كيصيفطوا ليا الدراري الفيديوهات و سميتو كاين set تاع دي جي كتكون sunset. ما عرفتش اش قال معلم مهدي قامو ربعتو ربعتو. كيعجبني هاد النوع تاع ال animateur اللي كيكون ناشط. كنسمع مهدي. ما عرفتش كيوصلكم الصوت. I love it. كنت en forme كون مشيت نصور، ولكن فيها خير. يا داوي حاليا والقناوي. I love it. على ال house. I love his voice. ما يخليوناش الطوموبيلات. انا اصلا ما عرفتش واش كتوصلكم شي حاجة دابا ان شاء الله. حتى كارفور كانوا داروا ديك الايام الطنبوله هنايا، وكنت جالسة حتى كنسمع تاني Golden Hands الا عرفتوهم، وتمتعت حتى هما بيهم. بصراحة هادشي اللي كنسمع كاين وقيلا جوج ولا ثلاثة DJs ما عرفتش، واحد فيهم كيميكسي مزيان، واحد كيطلق disque مورا disque. هادشي راه ماشي DJing، هادشي راه يديرو اي واحد. هكا طلق disque وما كاينش تناسق، ما كاينش ال mixing، عرفتي ديرونجاني. يعني من الشعبي داز ال afro، من ال afro داز ال drill، داز واحد خلوطه. هذاك راه ماشي DJing، هذاك حاجة اخرى. وين يبانوا ليا باقيين صغار، هاي يتعلموا باقي. وصلني واحد message غريب يدل على مدى الذكاء ديال صاحبه. كيفاش انتي في الهدى وكتسمعي داكشي اللي كاين في تيليلا؟ الجواب بسيط اخي الكريم، الهدى حداها السلام، حداها تيليلا، حداها تسيله، كلشي حدا بعضياتنا، سوا مع بعضينا. سولت قبيلة مهدي ما ظنيتش غادي يجاوبني ديك الساعة، كنشد التليفون وقيله. المهم هادشي ما كاينش هنا في هاد كولتورا، كاين في كاين هنا في يونيفرسال كاين هنا في تيليلا. داكشي اش كنسمعو قريب ليا. غنلوح لكم لقطات اللي شفت قبيلة. Comment ça va? T'es ما سمعت والو. كي جاكم دي جي؟ 1 2 3، DJ، DJ. Merci DJ Lishka pour votre assistance. وينا هذا العرا سيدي داوي، قلتي العدروس راني جبتو. هذا العرض سيدي داوي، يا مول الجناوة الكبار، يا مول الذبيحة بنهار، يا سيدي حمو.